l'objectif نتاعنا باش نشوفوا كيفاش نعملوا débogage d'un programme Python في Visual Studio Code وفي Tony. نبداو tout d'abord نشوفوا البروغرام اللي باش نخدموا عليه. عندنا un programme qui permet de faire la somme de deux entiers. Programme simple juste pour manipuler la fonctionnalité de débogage. عندي لهنا variable الاولاني x ناخذو يعطي l'utilisateur, y يعطي l'utilisateur. عندي نعمل appel fonction somme تعمل calcul. بالذمه لهنا حطيتو variable intermédiaire c باش نشوفوا la fonctionnalité de débogage étape par étape. Donc somme تعطيني résultat نحطها في z ونافيشي z. نمشي نعمل l'exécution exécuter sans déboguer. يقول لي من الاول اعطيني لونتي الاولاني مثلا نعطيه 15 اعطيني لونتي الثاني نعطيه 2 يقول لي لا سوم اي 17 هنا سي ان اكزيكسيون سامبل نورمال دونك باش نعملو توا باش نعاودو ليكزيكسيون هذايا مي اون اوتيليزون لو ديبوغاج الديبوغاج لهنا يتطلب شنو يتطلب دي بوين داغي كان لي بوين روج هذاك علاش وقت اللي واحد يكليكي هكا في غلطه على جنب تخرج له لي بوين روج دونك نبداو مثلا لي بوين روج معناها بوين داغي معناها وقت اللي باش يعمل اكزيكسيون باش يقف هكا في لي بوين روج ويعطيني لا بوسيبيليتي باش نشوف لي فالور دي فاريابل دونك نبدا نعمل اكزيكوتي démarrer le débogage ou bien نجم نزيد من هنا نعمل exécuter et déboguer باش نخدم من هنا exécuter et déboguer شنو اللي عمل هنا في الاكزيكسيون ما كملش الاكزيكسيون للاخر وقف في البوان روج اللي انا كليكيت عليه اللي انا عملتها دونك لهنا يعطيني يافيشي لي بليزيور بوتون عندنا هذايا باش il va continuer le programme حتى لين يلقى بوان روج واحده اخرى سينو يكمل للاخر هذايا باش يمشي ايتاب باغ ايتاب اذا كان فما فونكسيون ما يدخلش فيها جوست يخدمها ويعطيني الفالور ديريكت هذايا كان لقى فونكسيون يدخل à l'intérieur نتاع الفونكسيون هذايا باش نجربوا باش نبداو ايتاب باغ ايتاب نمشيو في الكام تاع فيجوال ستوديو كود نمشيو بالاف 10 او بيان انا جو في يوتيليزي لي بوتون باش نمشي بالبوتون باش نكليكي على البوتون هذايا وقت اللي كليكيت بويسكو انا عامل انبوت دونك تعدى هو ليتاب نتاع الكونسول باش انا نعطيه فالور مثلا انا نعطيه 15 ننزل اونطري تعدى ليتاب اللي من بعدها لهنا ديما باش نمشي نخدم بيه بالبوتون هذايا دوني لهنا هو مازال كي تعدى للليني هذايا مازال ما عملش انبوت انا كي نعمل سويفون بدا باش يخدم الانبوت دونك لهنا باش نكتب له مثلا فالور 2 ننزل اونطري هو توا في ليتاب هذايا ديجا انا وانا قاعد نعمل في الاكزيكسيون هكايا كي نحط السوري على واحده من لي فاريابل اوتوماتيكمون نجم نشوف الفالور نتاعها دونك لهنا نفهموا لوتيليتي نتاع الديبوغاج اللي في بلاصه احنا نقعدوا نعملوا فك البرينت لي برينت هذوكم اللي باش نشوفوا بهم لي فاريابل وقت اللي واحد مثلا بروغرام ما خدملوش ولا حاجه ما يعملش دي برينت جمله جوست يعمل بوين داغي يعمل اكزيكسيون بالديبوغاج ويشوف هكا يحط سوري ويشوف لي فالور عندنا لا بوسيبيليتي هذيا والا نجموا نشوفوا على جنب لي فاريابل نتاعنا نجموا حتى اون سيليكسيون اون اكسبرسيون وهو يعطيني الفالور نتاعها لهنا في البارتي هذي انا مانيش باش نعمل حاجه افونسي جوست باش نوريكم لي بوطون هذوما دونك انا توا في ليتاب هذيا نتعدى ليتاب اللي من بعدها اذا كان انا باش نكليكي لهنا توا با برينسيبال السوم ماهوش باش يدخل لها الفونكسيون هذي واذا كان انا باش نكليكي على البوطون اللي يدخل لي فونكسيون هذيا على الانتيريور نولي ندخل كيف زاد يشوف الفونكسيون سوم ايتاب باغ ايتاب انا توا باش نكليكي على هذيا وتشوفوا هو باش يتعدى ديريكت من غير ما يدخل السوم ونعاودوها جوست من بعد نعاودوها اون اوتيليزون لو بوطون با ديتايي دونك انا باش نكليكي دونك لهنا شنو عمل اعطاني الفالور نتاع زد حسب السوم معناتها ما دخلش للسوم خاطر انا هاكا ديجا من التصويره نتاعها معناها نقز لي فونكسيون وفي البرينت هو كي نكمل نعمل انا سويفون هكا يعطيني الفالور نتاعي باش نعاود نفس ليكزيكسيون مي en utilisant débogage détaillé. نعمل démarrer le débogage. هو في l'étape هذيك نعمل suivant. نجي لهنا نعطيه 15 نعمل suivant نعطيه مثلا 3 في l'étape لهنا باش ندخل لداخل
شفتوا كيفاش توا دخل في وسط الفونكسيون. في وسط الفونكسيون نجم بدا كيف نمشي با با داكوغ. واذا كان هي لهنا با با سورتون، اذا كان هي فونكسيون طويله وانا مثلا فيها 100 نستر، مشيت با با تو نمشي با با بهذيا واحده واحده، وكان ظهر لي سي بون نحب نخرج منها يسوفي نكليكي على البوطون هذا يعمل اكزيكسيون كامل ويعاود يرجع لهنا. دونك انا باش نمشي نكمل نخدم بهذايا تو خاطرني ديجا دخلت في الفونكسيون. نجم نحط سوري على السي نشوف شنو هو الفالور نتاعها، على الان نشوف شنو هي الفالور نتاعها انسي دو سويت. اوكي باهي هذوما لي فاريابل لوكال. هاو ديجا يقول لي لي فاريابل لوكال بارابور الفونكسيون هذيك. نكمل نعمل سويفون. اون باراليل نجم نشوف ديما لي فاريابل نتاع البروغرام برينسيبال. نكمل انا نعمل سويفون. هنا عندي عمل الريتيرن وعطاني الفالور نتاع الزيت. لهنا كان نرجع انا للأ ونحط عليها السوري والبي ما عادش يعطيني لي فالور. علاش؟ خاطر هو الفونكسيون وقت اللي لقاها طلع خدمها ومن بعدكش كي كمل منها نقولوا احنا سكرها، ما عادش لي فالور نتاعها ما عادش ديسپونيبل. وتوا باش نعمل افيشاج تو سامبلومون. دونك عطاني لا 118. دونك هذايا الديبوغاج في الفيزوال ستوديو كود. في توني بريسك نفس الحكايه، جوست مع السيرفول نتاع لي فاريابل سا ديفير. نفس الكود نعملوا لهنا ليكزيكسيون نورمال، مثلا نعمل 15 3 يعطيني 18. باش نعمل ديبوغاج فما اكل الايكون اللي بحذاها بالضبط نكليك عليها. دونك باش نبدا نخدم باللي لي بوطون هذوما سون باغي للاخر. هما ديجا لي بوطون هذوما نقولوا احنا ستاندار في الديبوغاج. نو سويفون هو لهنا وقت اللي حط في الديف هذاك الى ديكوفير que c'est une fonction ولا que la fonction existe. ما خدمهاش، هو جوست قال فما فونكسيون خذاها حطها معناها نقولوا احنا في الميموار نتاعو وبدا تو باش يخدم. قال x donner le premier entier نعطيه 15 تعدل y suivant donner le deuxième entier نعطيه مثلا 4. لهنا نجم كيما قبيله قلنا ندخلوا في وسط الفونكسيون والا نكملوا سويفون. هاتو ندخلوا في وسط الفونكسيون. لهنا عمل لي كادر كوم كوا راهو باش يدخل في وسط الفونكسيون هذيك. نعمل نكليكي على البوطون هذايا يعطيني لي فالور نتاع الاكس، يبدا يبدل فيهم. قال لي الاكس هذيك باش تتعوض ب 15، لي هذيك باش تتعوض بالكات. ومن بعد دخل الفونكسيون سوم. نكملوا نعملوا ليكزيكسيون نتاعنا. هنا يعطيني لي فالور اون سكوند، يعطيني لي فالور نتاعي. لهنا فاريابل لوكال ا بي و سي. دونك نكملوا ليكزيكسيون. رجع لهنا في الغوتور نتاعنا عطاني 19. حتى في الزيت اون باراليل انا ما وريتكمش كيفاش نافيشيو الفينيتر الصغيره نتاع لي فاريابل اللي توري فيا في الفالور نتاع لي فاريابل نتاعي. جوست اون ديرنيير ان ديرنيير كليك حط لي اللي هو 19 سي بون. الفينيتر هذيا نتاع لي فاريابل باش نعاودو نظهروها تو سامبلومون نحلو افيشاج فاريابل.